السلام عليكم متابعينا، j'espère تكونوا كاملين بخير ان شاء الله. Today في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش تقاد الصوت للفيديو الاشهاري ديالك، سواء كنتي كدير ال e-com او صناعة المحتوى. قبل ما ندوزو للشرح، ما تنساش abonner للقناة، partager الفيديو مع صحابك. يلا بينا على الشرح مباشرة. الموقع اللي تنخدم به هو Google AI Studio. غادي تمشي ل Google Chrome وغادي taper Google AI Studio. من بعد غتطلع لك الواجهة هكذا، وغتهبط لهنايا ال test، والموقع تيعطيك الا بغيتي دير جوج شخصيات، يعني وحده مع هضره مع وحده، ولا غير شخصية وحده. هنايا غنديرو شخصية وحده. المهم راه كاين شخصيات بزاف هنايا، نساء ورجال. Ready to make something amazing? بغيتي. What sparks your interest? What kind يعني راه موقع راه ناضي. مثلا نختارو حنايا What kind of master هاد ليدا، نكتبو اي حاجة، نكتبو مثلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم. ومن تكتب ال test ديالك تختار الشخصية، تتوجه مباشرة إلى run، كتبارك على run، وتتنتظر بعد دقائق. كيتم السلام عليكم generation. ورحمة الله وبركاته. النتيجة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. السلام عليكم. غادي نختارو شي شخصية أخرى تاني. Got a project in mind? What do you want to explore? هادي شخصية ديال الراجل. غنوركو تاني على run، غنتسناو بعد الدقائق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا يعني بكم. موقع راه هارب. شو النتيجة كيفاش عطاتنا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. والى هنا غادي تكون نهاية الفيديو ديالنا. الا بغيتو ن partager معكم الفيديو الثاني او الموقع الثاني، دير تعليق و partager الفيديو مع صحابك، وتحياتي.